مجنونة، لو بتشوفي حركاتها. ما هول بيجوا مجانين من بلادهم. على فكرة كيف صارت طنط سعاد؟ أحسن، مسانا بتهتم فيها كل النهار. 41% من اللبنانية بيعتبروا إنه العاملة المنزلية عندها مشاكل نفسية، مع إنه بيخلوها تهتم بأهلهم. ما تناقض حالك، راجع حالك.